السلام عليكم ورحمه الله. مرحبا بكم معي اليوم فيديو جديد. فيديو ديال اليوم ان شاء الله نقدم لكم وصفه جديده. اليوم ما نقدمش لكم وصفه في الطبخ، ولكن ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد جوج وصفات باللفت كيف ما كتشوفوا، باللفت الابيض المتواجد في كل بيت، في هذا الفصل بالضبط كيكون متواجد وطري وفيه الماء. فان شاء الله غنقدم لكم جوج وصفات عن تجربه شخصيه جربتهم معايا مرارا وتكرارا، كيصدقوا ليا، وقلت نشاركهم معكم كينفعونا، بالاخص بحال هاد الوصفات العلاجيه لوليداتنا، احسن ما اننا نعطيوهم ادويه تكون فيها مواد كيماويه. ان شاء الله ندوزو باش نوريكم الوصفه كما وعدتكم. بالنسبه للوصفه ديالنا الاولى غادي نديروا وصفه خاصه بالكحبه، يعني البلغم. الكحبه ديال الوليدات الصغار ديال الكبار. غادي نوريكم، يعني فيها غير جوج مكونات. يعني اللفت غادي نحكوه ان شاء الله باش نديروا الماء ديالو، وغنحتاجوا العسل. يعني العسل الحر من الافضل يكون عسل حر. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش عسل الحر ممكن يديروا العسل العادي، يعني اللي كيتباع ديال النحل. لكن ماشي ولكن لا استعصى عليكم الامر ما كاينش العسل كاع ممكن ديروا في بلاصتو السكر، ولكن من الاحسن يكون عسل حر. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو ان شاء الله. اول حاجه تناخذوا اللفت كنقيوه، انا نقيته هنايا، وغادي ان شاء الله نحكوه في حكاكه رقيقه، باش ان شاء الله غادي نزيدوا عليه نحكوه في حكاكه رقيقه. حنا الهدف ديالنا هو باش يطلق لينا الماء ديالو. هذاك الماء ديالو غادي نديروه ان شاء الله مع العسل ونخليوه يبات ليله كامله. صافي دابا انا حكيته. كناخذوا اناء، من الاحسن يكون اناء زجاجي، ما ديروش بلاستيك، وغادي نديروا فيه هاد اللفت اللي عندنا اللي حكينا، وغادي نضيفوا ليه ان شاء الله العسل. بالنسبه للوصفه كتكون كل نهار كتوجدوها. بحال دابا هنا عندنا جوج لفتات، اللفت راه موجود دابا ورخيص. جوج لفتات غادي ان شاء الله نضيفوا عليهم معلقه كبيره ديال العسل الحر. وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش عسل ممكن يضيفوا عليهم كي قلت لكم غير السكر، ويخليوهم حتى يطلقوا الماء. كيخليوهم يديروهم في العشيه والصباح ان شاء الله يشربوا. كنديروا معلقه كبيره ديال العسل كنضيفوه عليهم، وغادي نسدو عليه ونخليوه يبات ليله كامله. انا غادي نوريكم كيفاش اللي صايبته انا البارح في الليل باش نوريكم كيفاش كيصبح من بعد. البصله كتطلق، هانتوما شوف البصله كتطلق والعسل كيتطلق واحد الماء. هذا الماء هو اللي الهدف ديالنا، هو اللي غادي يفيدنا. هذا الماء ديالها بحال السيرو، كنبقاو ناخذوا مع الصباح قبل الفطور معلقه كبيره، وقبل الغداء معلقه كبيره، وقبل العشاء قبل ما نعسو معلقه كبيره، وكل نهار عاوتاني في العشيه تنجدوا عاوتاني الوصفه. يعني العلاج كيبدا يتبان لكم الكحبه كتبدا تغبر من بعد 3 ايام، وهي كتبغي المداومه، يعني في حدود 7 ايام حتى 10 ايام. يعني الكحبه كتمشي عن تجربه. وهذا اللفت، انا هاد الوصفه بالاخص اللفت كانت قالتها لي واحد السيده، واحد الحاجه، واحد المراه كبيره، ما كبير غير الله سبحانه وتعالى. كانت قالتها لي، قالت لي كنت درتها الحساسيه ونفعتني. انا كان عندي ولدي صغير، ولدي دابا كبر عنده 15 عام، وملي كان صغير جربتها معاه وبقات ديما فيما كتجيني كحبه كنديرها. المهم دابا كبر ما بقاش كتجي الحمد لله الكحبه، ولكن باقا انا مره لا جاتني الكحبه ولا اي حد في العائله تندير هذه الوصفه. ما كنشري لا سيرو ولا حتى شي حاجه. المهم جربوها وغادي تنفعكم ان شاء الله عن تجربه. المهم تنسدوها دائما، الاناء يكون محكم الاغلاق ونخليوه صافي وتنديروا الوصفه. كنتمنى نكون فدتكم. الوصفه الثانيه ان شاء الله بخصوص الاذن. بعد خطرات الودنين ديالنا تضربها البرد وتتولي تعطينا الصداع، تناخذوا ليها القطره يعني تقطيره. يعني هذا حتى هو واحد السيده اللي كانت بنتي صغيره كانت ضرتها ليا ودنها، وهي تقول لي راه عندي واحد الوصفه عارفاها كنديرها للوليدات الصغار. كنشدوا اللفت، انا غادي ان شاء الله نشدو هاد اللفته غادي نشويوها. انا غادي نشويها ونرجعوا باش نكمل معكم الوصفه. ودابا اخواتي ملي شويت اللفته ديالي عفوا، كنغسلوها قبل ونشفوها، عاد كنشويوها. دابا غندوز نقيها. كنقيوها ما نغسلوها ما حتى شي حاجه، نحاولوا نقيوها باش غادي ان شاء الله نحكوها وناخذوا منها الماء. نحاولوا غير نعصروها ولا نحكوها على حسب. دابا راه الجو هاد الشتاء كتكون شبعانه ماء، هذا حيت هو الفصل ديال اللفت تيكون شبعان ماء.
كنتمنى من الاخوات اللي عنده شي فكره ولا عنده حتى هو شي وصفه طبيعيه بحال من هذا القبيل يفيدنا بها، يخليها ليا في التعليقات باش نستافدوا جميع. هادشي كامل انا كنستافد به غير من عند الناس، اولا كذلك عدوزتي الله يذكرها بخير والله يشافيها، حتى هي عندها وصفات طبيعيه كنستافد منهم. دابا كناخذوا هذا اللفت، ودابا اخواتي ملي نقيت هذا اللفت مزيان ومسحته من داك الحراق كنشدوه هكا. هو راه فيه الماء، اللي ما كانش فيه الماء حكوه باش تاخذوا منه الماء. ها نتوما غادي نقرب لكم الكاميرا، كيقطر منه الماء. يعني هاد القطيرات حنا اللي الهدف ديالنا نحيدو حنايا الحراق، نخليو غير القطيرات صافيين. تناخذوا قطينه، تناخذوا قطن، تنديروه في هاد الماء بحال هكا، وتنقطروا منه، تنقطروا منه شي قطيره ولا جوج في الودن اللي ضرانا. يعني ما نتعداوش جوج قطيرات في الودينه ديال اي واحد ضرانا، وما غاديش تبقى عندكم الصداع ولا الالام. يعني تديروها بحال مثلا الا درتوها كديروا قبل النعاس كتقطروا في الودن واحد 3 ايام ما كيبقاش الصداع في الودن نهائيا. كنتمنى نكون فدتكم، كنتمنى اخواتي نكون فدتكم. جربوا هذه الوصفات، واذا كانت عندكم شي فكره او لا عندكم شي سؤال او استفسار خليوه لي في التعليقات. وإلا عجبتكم الوصفه بارطاجيوها مع الاهل والاحباب في وسائل التواصل الاجتماعي باش تعم الفائده، وكذلك ما تنساوش ديروا لي ليها لايك. واللي بغى يتواصل معايا دائما كنخلي وسائل التواصل الاجتماعي في صندوق الوصف. كنشكركم بزاف على حسن المتابعه ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.